هاي. السلام عليكم المشاهدين ديالنا، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صبحوا دربحوا، نهاركم مبروك، جمعه مباركة علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية كاملة يا ربي. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو في قناة فاطمة ونعيمه، مرحبا بكم. فيديو جديد ونهار جديد، ندير معكم اخوتي كسكسو تفاصيل من الاول حتى الاخر. والله كثر خيركم على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى abonner وعلى المشاهده، شكرا بزاف بزاف. وزيدوا اخوتي، زيدوا زيدوا، الله يحفظكم. عندي هنا اخوتي كيلو ديال اللحم وشي حاجة تبارك الله. نتوما هما اللي خير اخوتي، غيتغداو معنا شي دجوات، داكشي علاش نعدلو هادشي. هنا العطريه عندي اخوتي سكينجبير، الابزار والخرقوم، هذا ما كنديرو حنايا في المرقه ديال الطعام. والمليحه الخضيره ديالنا هي غير نقية فاطمة نقاته، القرعة، مطيشه، الفلفله حمراء، الحمص، هادو المزيودات وصافي نديرهم حتى الاخر. وتابعونا خوتي على الفيديو ديالنا، فاطمة معكم، تصبح عليكم. السلام عليكم اختي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ هانيه؟ الصحيحة؟ جمعه مباركة علينا وعليكم وعلى جميع الاسلام. صبحتوا الخوت؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ايوا فيديو جديد ونهار جديد معكم قناة فاطمة ونعيمه. صبحنا معكم مع كسكسو هاد النهار، كسكسو يا ربي كلشي هاد النهار تبارك الله. حنا عندنا الشتي وهنا طاحتنا والبروده، الصراحة يجي الكسكسو حلو. والصراحة خوتي حنايا رانا غير مسخرين، ما سخرنا غير يدانا. خوتي حنا غير مسخرين، نديرو هاد الطعيمه ونتغداو بها اللي قسم الله، ونعطيو عاود اللي كاين بعد الجيران حنايا ما مزوجين شي هنايا، نعطيو لهم. عندنا 2 كيلو الطعام، شي كيلو ونص ديال اللحم. المهم السخيره اللي سخرناها طيبناها كاملة، وحنا ماشيين معكم اخوتي، تابعونا شوية شوية. ها اخوتي كاس زيت بلديه فيه واحد شوية ديال السيور ديال البيضة. ايوا نديرها تقلى وتجمع، تشرب العطريه ديالها ونقطع البصله نزيد عليها ومطيشه حتى الاخر اخوتي باش ما كتكرزش شي الخضرة. ايوا هادشي اللي كاين يا راسي، تابعونا. كسكسو كامل كلشي كيعملوا، اي حد كاع الصباح صباح كتعملوا. والله الدار المغربية كاملة، المغربية، الدار المغربية كاملة حتى في اوروبا، في كلشي دابا كلشي طحال تبارك الله، كلشي تعلموا المغربيات، كلشي حاديات. ايوا تابعونا اخوتي حنا ماشيين. هادي خوتي عاد التفويره الاولى ديال جبت فاطمة عاد فورتها، عندي انا السخره الاخرى جبتها فورتها. هادي التفويره الاولى السخانه اخوتي، السخانه سخون تبارك الله. والله يا خوتي كجبرنا ما نوضوش من الارض، والله العظيم بيت نموت، وسبحان الله العظيم الا كتنوض سبحان الله ربي كيعطي الصبر ويعطي القوة من عنده، الحمد لله. الا قالت لي نوض نوض، شنو غادي ندير اخوتي؟ كاين شي واحد اللي غيقول اودي لا، قالت لك نوض اختي انا ما جيت السخره ندير الطعام نوض، ما قدرت نقول لها انا مريضه ديروا غير عندك ولا. والله الا نوض ربي الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا بغيت نعملو عندي نعملو، انا بغيت باش يتجمعوا كلشي ولاده وداك الشيء. دابا ولادي ما كيجمعوش كاملين، ما كيهودوش عندها كاملين، ها المشكل كيعكزوا، يكون مدرسه شي يكون في الدار هنايا كينوضوا ياكلوا، كلشي كينوض ياكل. اي والله يكثر خير له الصحة والهنا والصحة والراحة. بعض كيقول لكم بالصحة والراحة، وقران كسكت ماماك قول المشاهدين كسكت منين باش تبان لك كسكت اخوتي راه مفور، راه يتفور وكسكت اخرى. يلا قول لهم بالصحة والراحة، قول لهم ديروا لنا j'aime، بارطاجيو الفيديو، قول لهم بارطاجيو الفيديو وديروا لنا j'aime، عاونوا ماما وخالتي وخالتي. قلنا في الوجه ديالي، في وجه البادر، قلنا في الوجه ديالي. قال لك لا. يلا المشاهدين ديالنا خوتي تبارك الله الخير، جوج الكسع 2 كيلو حق الباكيه. وتبارك الله جوج الكسيعات ما شاء الله، الله يحضر البركة يعني ميزان الحسنات. سمحوا لنا خوتي اللي شهى واللي خدام ما قالش يعدلو واللي عيان، سمحوا لنا بزاف بزاف. دابا هذه التصويره عندي الزوجة خوتي. هادي اخوتي الطنجره اللي كتقلى الفوار كيضبب الكاميرا. شتا كطيح ما شاء الله تبارك الله الرحمن، الله يزيدنا من فضله، الله يزيدنا من فضله. انا كنقلي اخوتي الطنجره ديالي ديك الساعة كنقدرها معاكم. شتا اخوتي تبارك الله، بحال شتي تبارك الله، صلى على النبي. تبارك الله البانيو عامر لي، مشيت نعمر الماء ما قرات تليفوني فتح لي. هنا تبارك الله شتيوه، شتيوه تبارك الله. الله يزيدنا من خيره يا ربي، يرحمنا الجميع يا رب، يا ربي يطيح الشتاء على كل شيء يا ربي، ويفرح كل شيء يا رب. يا نعيمه انا دابا رميت الخضرة اخوتي، حيدت اللحيمه ديالي طابت ورميت الخضرة، قدرت الطنجره ديالي غادي نقفل عليها الطيب. هذه القريعه ديالي درتها في سلقتها في المليحه والماء، دابا درت عليها شوية د المريقه من الطنجره وغنديرها شوية دغله، شوية السكر عسله الا بغيتي، دغله ونحيدها وصافي اخوتي. هذه القيمة ديالنا هي طابت تبارك الله، طابت لا هي ولا الحمص حيدتها دابا. القيمة ديالنا هي كتفور. يلا اخوتي تابعونا. ايوا قبلوا علينا واخوتكم راه ماشيين. والرحمة للوالدين داك هذا السيد، الرحمة للوالدين هذا السيد باباه وماما جميع المسلمين والامه الاسلامية كاملة في نهار الجمعة ان شاء الله يا رب. دابا اخوتي ها هو سلكت، دابا كنسلك صافي، باقي لي كاس واحد صافي، درت له 3 تفويرات تبارك الله رطب وغزال. ماشي هيتكم اخوتي اللي ما عملوش، هما اللي عملوه عملوا ها اخوتي كامل. اخوتي تعجبني الحاجة ديال الناس كامل، واخا كنعملوا الحاجة بيدانا ملي كنشوفوا شي حاجة عند الناس والله الا كتعجبنا ما نكذبوش على الله، كاملين كنتشهاو شهوة الخاطر ضروري النفس. يا اخوتي ها هو سلكتو دابا الدور باقي اخوتي، ما سالاو الناس الجامع وانا سلكت وساليت، تسنى غير الخضيره ديالي طيب وصافي، غنغطيه باش يبقى سخون حتى يجيو ان شاء الله. ها هو اخوتي دابا تبارك الله ما شاء الله استعد لابادوره شوية كتصبن. ها هو اخوتي صافي ساليتو قادتو، معناش اخوتي الزبدة بلديه السمن بلدي ما متوفرش عندنا في قدرنا تنجيبوه ان شاء الله. ها هي غير الزويته بلديه والمليحه والتفوير وصافي والماء. ها هي الكسي علينا دابا غادي نغطيها باش تبقى سخونة على ما يتجمعوا لنا. نتوما مالي الخير خيركم في داركم اخوتي. دابا القصيعه، دابا القصعه قصعه كتبان. نتوما خوتي بعد ما طيبت غادي ديالي دابا كنغرفها بالصحة والسلامة والعافية. واحد الشتيوه خوتي تبارك الله ما شاء الله خاطر نزلت، نتمنى تكون عند الجميع ان شاء الله يا ربي. مرقشاني ما الطعام ماشي بحال تيجي كيبغاش ياكل الماء. هذا ملف زينة الخضيره ملي هاد السيد اللي بايع بيرو محمد. هاد الخضرة هاد طيب شبع الطرف الطرف. بسم الله سخونة. ايوا مزيان بحال سخون. هاد كاين ولا بحال ياكلوها سخيخنا ويدي كتحرقو. كضرو شي ما نعرف يكون باغيش المرقه. هراك هنايا. عند ملك محمد. دابا الفطرة ياكل نفسه هو يدير. ها ياكلو؟ نفسه هو راه بلدي. لا ستة الخضرة شنو عاونا انت. ستة الخضرة. خليها شي بالطعام. شي طايب على عندي. بالشوكة بالشوكة راه كنحط اختي غير بالشوكة. الله خسر عليك. بان كامل الحمص واش كياكل الحمص. فهمتش هاد السيد الحمص. شوية انا ندير القص هنا. شو غطيرو هادشي. غادي شوية هاد المرقه شتي تيقتل شي المرقه خرجت. صافي محمد صافي ما قلتلكش انا نزيد عاوتاني. هنا هذه الساعة ديالنا وهي عامله قبوله فينا. صدقه مقبولة فينا. اخوتي والسلام عليكم الى الفيديو المقبل، وشاهدونا اخوتي من الاول حتى الاخر نكملوا معكم هذا الفيديو. الله يجازيكم بخير ويعمل لكم ميزان الحسنات. هذه اللبينه ديالنا حتى هي هذا القصبر حمتو. ايوا وسط اللبن ديالنا وكيطاري وصافي كسكسو. والله دائما اخوتي كنعدلوه معاكم ماشي غير دابا عملناه. يلا بالسلامة عليكم اخوتي، نتمنىكم تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر وشكرا بزاف.